السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد من cours Git. معكم كالعادة معز الواتي. اليوم باش نشوفوا ال gitignore. من اسمها واضحة اللي ال Git مش نعملو ignore ولا مش نعملو ignorer نتاع des fichiers ولا des dossiers. نشوفو directement في ال pratique. نعملو création نتاع fichier، لازم تكتبو كيما كذا، donc touch .gitignore. هكا عملنا ال création نتاع ال fichier gitignore. به، علاش نستحقو ال gitignore؟ علاش نستحقو باش نينيوريو des fichiers ولا des dossiers؟ به، فما par exemple في ال Node.js فما dossier اسمه ال node modules. ال dossier هذا فيه les packages باش نعملو بعد ال compilation نتاع ال projet. donc هذايا ما نسحقوش نطلعوه ولا نعملو push نتاع les packages هذوما على الكود مع ال code source نتاعنا، donc نعملو له ignore باش ما عادش يشوفو. زادا كيف كيف في ال Maven نلقاو ال dossier target اللي هو فيه les fichiers jar ولا war، donc زادا كيف كيف نعملو له ignore باش ما نطلعوهمش مع ال code source نتاعنا. ندخلو على ال fichier، نعملو code .gitignore باش نحلوها في Visual Code. به، ناخدو exemple، نقولو له به، قبل هذا juste نعملو création تاع les dossiers، donc نعملو mkdir target cd target، نعملو touch file .jar. نعملو file.jar. به، نرجع لل dossier principal، donc هذا هو ال dossier target. نجمو زادا نزيدو fichier، نعملو touch app.log. زادا كيف كيف باش نقولو les fichiers log ما تحط عمل لهم ignore. به، هكا عملنا ال création تاع les fichiers. نعملو git status نشوفو شنو هو l'état نتاعها. donc يقول لي هذوما untracked، donc .gitignore وال app log وال app.log وال target وال dossier target. به، نرجعو لل Visual Code تو. donc باش نهزو dossier target، باش نقولو له هذايا ما تشوفوش، ما طلعوليش على ال GitHub. كيف كيف باش نقولو له ما تشوفليش les fichiers log، اي fichier log ما تشوفوش. نعملو enregistrer. به، نعاودو git status. كيما تشوفو ما عادش ال app.log وال target ما عادش يشوفهم. نجمو نعملو création تاع dossier اخر باش نثبتو mkdir test folder cd test folder، نعملو fichier file.txt. نعاودو git status. List نعملو cd، نعملو git status تاع اللي untracked هما git ignore و testing folder، والباقي les dossiers مش باش نشوفها. Donc نكملو نعملو git add étoile باش ياخذ les dossiers الكل و les fichiers الكل. توا نعملو git commit -m git ignore testing. هكا خذاها من هكا عملنا ال commit. توا نعملو git push. هكا صارت ال git push. نثبتو في les dossiers اللي عندنا. Donc لازمنا نثبتو في ال GitHub. Donc زدنا ال dossier test folder وما زدناش ال dossier target خاطرنا حطيناه في ال git ignore. نجمو نزيدو في ال git ignore، نقولولو not، انا not app.log. Donc app.log عديهولي، خليه يطلع مع ال code source. Donc نعملو git status باش نلقاوه ولا untracked، نجمو نجوتيوه ونجمو نعملو commit. هكا نكونو شفنا l'utilité نتاع ال git ignore وكيفاش نخدمو بيه. نتلاقاو في فيديو جديد.